الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، إني أريد أن أقدم تعريف مدرستنا. اسمي عبد الأحد من كرشنفور بمديرية بناسكانتا بولاية جوجرات من الهند، وأنا أدرس في المدرسة الجامعة القاسمية في رتنفور. وأسس فضيلة الشيخ آدم رحمه الله تعالى تأسيسا، وكان معاونه فضيلة الشيخ عبد الأحد القاسمي حفظه الله تعالى. اسم مدرستنا الجامعة القاسمية الواقعة في رتنفور بولاية جوجرات من الهند. الآن مدير مدرستنا فضيلة الشيخ عبد الأحد القاسمي حفظه الله تعالى. وأسست هذه الجامعة في السنة 81 بعد 900 وألف من الميلاد. والدراسة في مدرستنا إلى الصف السابع من العربي، ويتعلم في مدرستنا 700 طالب. وفي مدرستنا تناولت التعليم الدينية والتعليم العصرية. وتبعد المدرسة من بيتي ب30 كيلومترا. تقع الجامعة قريبة من مدينة فالنفور، وترسل الجماعات في 3 شهر في كل شهر 3 أيام. وأحسبها أنشط المدارس في أمر الدعوة من الله تعالى. وأكمل في هذه الجامعة وأتخرج من هناك إن شاء الله تعالى. أكتفي بهذه الكلمات.